وقعنا واحد الاتفاقية ديال باش نطوروا المنظومة الصناعية ديال قطاع صناعة السيارات ديالنا مع الحكومة المغربية انذاك، اللي كنتكلموا على اليوم الادماج المحلي. The plant is modern, as you see. We have a rate of automatization about 44%. Digitalization is important for us, the EA as well, to continue to improve the quality, and we have to continue to export and to produce this kind of vehicles here in Morocco for the next of the world. السنة الماضية خلقنا، هذه سنة ونصف، خلقنا واحد الشركة جديدة مكلفة بالأنشطة ديال المعلوميات IT، التكنولوجيات الحديثة في صناعة السيارات مهمة جدا، يكون عندها واحد الدور باش تواكب المشاريع الصناعية في الاستثمارات التكنولوجية. قررنا هذا العام باش نحلوا واحد مركز ديال البحث والابتكار في طنجة، اللي غادي إن شاء الله في الأسابيع المقبلة غادي يحل بصفة رسمية باش يمكن له يواكب المشاريع الصناعية المستقبلية اللي غيكون عندنا لا في المصنع ديال طنجة ولا في المصنع ديال الدار.